امجد. الو. السلام عليكم. صباح الله بالخير ابوي. رقم واحد بعد 3 دقائق تقريبا. يلا ابقى وياك على التليفون الانطلاق. توكلت حضر يلا. كلنا يلا توكل الله. يلا لا لا. يا ولد. ابو حيدر، السيل مال السيارة قطعه راح يفوت. راح يصير انطلاق، اترك كل شيء بيدك اترك. اخوي المصور هنا هنا هنا. اخوان، اليوم سباق وطني، سباق اتحاد البرايقن البلجيكي، سباق بغداد والمحافظات، اربع قهاوي من بغداد، اربع ملتقيات من بغداد، مدينة الصدر، حسين القريشي والكسرة، زائدا حسين السوداني. اي ومحافظات الاوسط، والحلة والنجف. اخوان، راح يصير وقت الانطلاق. ها ابو احمد. يلا عيني، ها ابويا. اخوان، راح يصير قليل بعد، نحسب من 1 لل5 ويطير الحمام. 1. ها ابو احمد وياي؟ 1. لحظة. يلا حجينا عوب التليفون. روح توكل. يلا 1 2 3. ها ابو احمد. بعد 4 دقيقة ابقوا وياي، من اقول لك اطلق اطلق. ها ابو احمد. ابو اطلق الحمام. اطلق الحمام. صور الحمام، صور العربات شلون جاي تطلع من الحمام اخوي. اخوي افتر لي على العربات كلها، ما اريد خير باقي العربة. راح صار الاسم. عباس ان شاء الله هذا انتباه الابطال ان شاء الله. لا لا طب على ايران احسن. ان شاء الله الله يحكم ويطب على ايران. لا كسريه ولا 6:30 ضبط. 6:30. انطلق الحمام. 6:30. ها؟ اخوي انا اشكرك جزيل الشكر. موفقين ان شاء الله بالسباق الوطني. الله يرحمه. بالتوفيق الكل الولد ان شاء الله بالتوفيق.